إن ربي رحيم ودود إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ترى الله يقبل التائبين. الله عز وجل يقول واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ما هو الجزاء؟ إن ربي رحيم ودود. يرحمك وأزيدك يتودد إليك. الله أكبر. ومن ود الله عز وجل لك ربما هذه التوبة تكون مهر لك للجنة. الله عز وجل يقول إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. بالله عليك ما تكفيك الجنة ما تكفيك، بلاد الأفراح ما تكفيك، الفلة الحقيقية هناك في الجنة للأبد خالدين فيها أبدا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.